Coucou les bnat, salam, j'espère que vous allez bien. J'espère que راكم سافا مع هذا البرد. اليوم جيت نوريكم ما كوموند ريفولوسيون de la marque Révolution. دوك نوريكم درت un grand craquage. تشوفوا معايا la qualité et les produits اللي كاينين. En plus il y a une promo, il y a une super promo. هذا هو le but تاع la chaîne تاعي, c'est les bons plans, c'est les promos. Il y a moins 70 sur à peu près plusieurs articles sur le site, on va dire tout le site. Moins 70%, plus moins 5 euros des 30 euros d'achat. باللي اللي غادي نحطه لكم في la description. عندكم moins 5 euros des 30 euros d'achat. C'est bon. هذا هو الكود كور اللي عجبني بزاف. مي ما غاديش غادي نوريه لكم دروك باسكو شريت زوج منه. مي نخلي حتى الثاني، نخلو الحاجه الشابه نخليوها للتالي، شباب بزاف. دونك جو في كومونسي بلاش ولي هايلايتر. هذا سان بلاش اي ترو بيان، لا كولور هنا ميلونجي روز فونسي روز كلير. لا بيغمونطاسيون شابه بزاف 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 بزاف. شوفوا la pigmentation شابه بزاف. je pense je vais ranger. Voilà. Les palettes راهم هادوك دي باليت كانوا عندي ديجا من قبل. هذه كانت ديجا عندي من قبل. هذه aussi. هادو ils sont à peu près 3-4 euros. Mais il faut toucher 5 euros. راهم en promotion moins 50% ou là moins 70%. ما تفوتش 5 euros. 3,99 je pense. كاين aussi هادو الايلايتر. الايلايتر aussi شابين بزاف. ديري غير شويه، ماشي اوبليجي تكتري بزاف. دونك سيكون هذا غير شويه صافي ليفي. كاين هادو je suis sûre كانوا ب 3,60 € au lieu de 9,99 €. On va dire 3 € au lieu de 10 €. كانوا بزاف لي كولور فيه بزاف لي ستيل لي موديل. درت فريمون ان غران كراكاج. ديت لا فامي كامل. هذا في بال، هذا ديت منه شحال من وحده. ديت لا فامي. هادو لي كوفري ديتهم، هذه كانت ديجا عندي. ديت الماريي، هذا سي ان بو كادو. عندكم اوسي هادو لي باليت، راهم 10 باليت ب 30 € au lieu de 74 € je pense. راهم 10 باليت ب 30 € plus le moins 5 € اللي عندكم تجيكم ب 25 €. Donc 25 € les 10 palettes. نقولوا تجيكم 2,50 € la palette. et شابين فريمون، حاجه شابه. ما حليتهمش كامل، كاين اللي محلولين كاين اللي نو. نحلكم هذه. لي كولور كل وحده ولي كولور تاعها، ماشي كامل كيف. هادي دونك هادو لي 10 باليت ا 25 €. كاين هادي تاني كبيره. هادي ما هادي كومونديتها هادي شحال. والحاجه الشابه فيهم هي ميغوار. نموت على الميغوار. فوالا شوفوا لي كولور. اي ماتنون ما نطولش عليكم ونوريكم لي كوفري. سمحوا لي الفيديو على كوبي. غادي نوريكم ماتنون لي كوفري. لي كوفري كانوا ب 28 €. جو سي با سي راهم باقيين في لو سيت ولا نو، مي دخلوا في لو سيت كوميم وشوفوا. كانوا ب 28 €. ساشو كي عندكم moins 5 € دي 30 €. تزيدوا لهم حاجه صغيره ويجيكم 25 € بلس لي بتي زارتيكل اللي تزيدوا. دونك فيها دو غلوس، فيها دي بانسو. كانوا كلشي اونبالي، انا حد ديجا حليتهم من قبل. هذا كاين تاني لي باليت. كاين هادي مارون نيود دوري ا بو بري. لي كولور تاني هبال تاعهم، لي كولور
لا بيغمونطاسيون شابه بزاف. كاين في الغوز غوز نيود. هذه ماشي بارتناريا، سي با اون بارتناريا، سي جوست جو بارطاج مون افي سورتو جو بارطاج البون بلان. كاين هذه بتيت باليت بور بوش بور لا بوش، هذه مليحه تجي في لا بوش فيها لي كولور. هذا سي ان هايلايتر برونزر، ان هايلايتر بلوش، هذا روزي وهذا شوفوا بيغمونطاسيون شابه، ماشي اوبليجي ديري وتعاودي وتولي اون فوا سا سوفي. شوفوا هذا سي ان برونزر ايه هي ان سبراي، راني مقلقه باش نشوف هذه. هي ان سبراي فيكساتور. اي اون ديرني سي لا باليت اللي بقات في الكوفري، اون غروند باليت فيها بليزيور كولور شابه بزاف. بيغمونطاسيون اوسي ما كان له نهضرو. بيغمونطاسيون اوسي شوفوا هذا البخون، ديزولي يدي كاع وسختهم. دونك هادو كامل هاد لا باليت بلوس دو زوتر بلوس 3 بتيت باليت بانسو اي غلاس، le tout à 28 €, plus les moins 5 €, 23 €. Donc j'espère que vous عجبتكم la vidéo. Si عندكم des idées d'autres vidéos قولوا لي. انا je vais essayer de partager une vidéo inchallah chaque dimanche. وانتوما n'hésitez pas à liker, abonner, partager et عاونوني pour commencer cette chaîne inchallah. et تهلاو في رواحكم.